اليوم ان شاء الله غنديرو خريجة واعرة اصدقاء. تحياتي لكم. بعدا بقاو معنا. دابا انا في بلاك الطوبيس، غنشد النمرة 14 حتى لسور المعكازين، راس المصلى، شارع مكسيك، وايضا اخوتي سوق برا. بقاو معنا. كتنطلق الرحلة من الحافلة حتى للشوارع ديالنا اللي غنتساراو فيها اصدقاء. كاين ما يتشاف، بقاو معنا اخوتي، فرجه ممتعه. ودابا غتبدا الرحلة ديالنا. هاد الشارع رئيسي كيديك مباشرة لسور المعكازين، كما كتشوف معايا محلات تجارية، فنادق، شارع زوين فيه ما يتشاف. دابا سور المعكازين ما غنصورو لكمش دابا حتى نكون راجع من سوق برا. دابا انا غنتجه شارع المكسيك. هاد مول العواصر اصدقاء راه كاين في شارع المكسيك، بحال غادي راس مصلى، عنده داك الزعزع زوين اصدقاء. وغنتشاركوا معكم، ناخذ واحد العصير ان شاء الله ونشوفوا كي داير اخوتي العزاز. الجلسة راه زوينة، عنده جوج طيراسات، كتكون الدنيا عامرة اصدقاء. اليوم الجمعة كانت الوقت خاوية شوية، ولكن في الايامات السبت والحد والايامات الاخرى كتكون الدنيا عامرة اصدقاء. وهنا شدينا العصير ديالنا اصدقاء، شوفوا معايا، يا سلام، الزعزع راه غنية على التعريف، وكل بلاصة كتختلف الطريقة ديال التحضير ديالو. هنا في طنجه كيجي بهذا الشكل اصدقاء، كما كتشوفوا معايا دخلنا معاه ومازال نكملوه. دابا اصدقاء شربنا العصير، الثمن ديالو راه 25 درهم. وهاد البلاصة هي راس المصلى، كتلقى فيها منتجات مختلفة اللي بغيتي. كما كتشوف معايا درنا واحد الدويره خفيفة فيها نتشاركوها معكم، ومن تما غادي نمشيو لشارع مكسيك ونكملوا الرحلة ديالنا. بيجامات اشكال انواع، هادشي ديال العرعار تا هو زوين اصدقاء، وكاين منتجات كثيرة اخوتي العزاز. دابا اصدقاء حنا خارجين من راس المصلى، راه فيها ما يدار، فيها منتوجات مخالطة، عياله ورجاله، واثمنه مناسبة. جاو راس المصلى كما يتقدى اصدقاء. هذا هو شارع مكسيك، كتلقى فيها الطوموبيلات تحفة اصدقاء. شوفوا معايا ماليها ماد station اللي كاين هنايا، وهاد الطوموبيله واقفة قديم هنايا، مالين فيها من الداخل ومن الخارج اصدقاء. ولكن ضربوا لي على ال matricule، كلشي على ال matricule اصدقاء، matricule بلاكا كحلة المغرب اصدقاء. هادي هي station وهادي هي الطوموبيل، وهذا هو شارع مكسيك. راه الشوارع مقاربين مع بعضياتهم اصدقاء. راس مصلى حدا شارع مكسيك، وكتهود نيشان. دابا ان شاء الله تعالى غنتوجهوا من شارع مكسيك الى سوق برا اصدقاء، انتم معنا. خرجنا اصدقاء من راس مصلى وشارع مكسيك، راه قرب حدا بعضياتهم، وكتلقى هاد النافوره هذه في الشارع الرئيسي اللي غديك مباشرة سور معكازين، وكذلك على الشمال سوق برا. هذه هي الطريق اللي غديك سوق برا، كلشي قريب حدا بعضياتو، اماكن سياحية قراب لبعضياتهم. شوفوا معايا اصدقاء، كاين ما يتشاف، فنادق، محلات تجارية، والاهم اصدقاء الجو زوين ورائع اخوتي العزاز ديال التسركيل والدوران. انتم معنا. كاين هاد البازار هذا كيجيب الفخار ديال المملكة من اسفي، من مناطق اخرى اصدقاء، زرابيط الصوف، النحاس، شي زوين اصدقاء. راه كاين على اليمين ديالك طريق سوق برا. حنا خوتي قربنا للساحه اللي كاينه قبل السوق، كتسمى ساحة 9 ابريل، فيها النافوره وسينما الريف، وهذيك الساحة زوينة اصدقاء. غادي نصور لكم حتى هي ونتشاركها معكم اخوتي العزاز. شوفوا معايا الاجواء هادئة ورائعة وجميلة. هذه الساحة هنا اخوتي العزاز، عندك الاختيار فين تسارى. تدخل المدينة العتيقة، تهود اليمين، تسارى مع راسك الشمال، فيما بغيتي كاين ما يتشاف. وهذه سينما الريف. جلسنا شوية اصدقاء هنا في هذه الساحة هذه، درت لكم هاد السطوريات والتصاويرات اصدقاء. قولي كي جاكم خوكم في التصاور الاصدقاء. وكاين هذا الباب الرئيسي سميتو باب الفحص. من هذا الباب اصدقاء غندخلوا للمدينة العتيقة، راه فيها ابواب كثيرة وكل باب بالسميه ديالو. وهاد اللائحة هذه راه فيها شروحات توضيحيه على المدينة العتيقة. كنلقاو اصدقاء من وراء الباب محلات تجارية، سناكات ديال الماكلة، اثمنه مناسبة اصدقاء، شعبي داكشي زوين. شرب قهوة، كاين محل القهوة قديمة اصدقاء ولكن داكشي واعر. ومع هاد الابواب كندخلو السوق برا من اتجاه اخر. في الطريق ديالنا اصدقاء كاين هاد الحديقة حتى هي كتواجد اخوتي العزاز، راه زوينة ممكن تريح فيها حتى الوليدات. كما كتشوفوا معايا الشارع راه كبير والمحلات تجارية والحديقه قدامك. هنا غنقلبوا على اليمين، دغيا قلبنا اصدقاء في هاد الزنيقه هادي باش نخرجوا في سوق برا. هو هذا هو سوق برا اصدقاء، كتهبط فيه ما يتشاف ان الناس كتسارى، اجانب، سياح، مختلف البلدان اصدقاء. كاين هاد القهيوه هادي راه مشهورة اخوتي العزاز، عندها التراسه كبيرة تقدر تريح فيها انت والعائلة الوليدات، مخيرة اصدقاء. وهنا راه سوق برا عامر بالمحلات ديال البازار. اصدقاء هذا هو المسجد الاعظم كيتواجد في سوق برا. الى ادى عليك الاذان توضا وتدخل تصلي مع راسك. مسجد اصيل وعريق مغربي. وهنا يا خوتي العزاز كاين هاد الحيط في هاد المحيبقات هادو، هاد الحيط كيديك مباشرة واحد الساحة غنصور لكم راه زوينة اصدقاء. وضربوا لي على الارض نقاوه. تحية لعمال النظافة اللي مهتمين بالنظافة ديال المدينة القديمة بطنجه. هنا خوتي العزاز كاين محلات تجارية فيها ما يتشاف وكاين ما يتشرى اصدقاء. وجد لي غير راسك والله يرزق الجميع. وهذا هو جمال البلاد اصدقاء، كنتشاركوا معكم. هنا خرجنا في الساحة اصدقاء، هاد الساحة مشهورة في طنجه خوتي العزاز، في هذا المنظر panoramique خلاب ورائع جدا، كتشوف فيه المحيط، الميناء، وهاد الساحة الخضراء. بنادم كيريح هنا مع راسو، كيتبرد وكيتفجج في هاد الاجواء الهادئة والرائعه والجميلة اصدقاء. وهذا هو جمال البلاد. حفظك الله يا طنجة وحفظ المغرب كافة. جلست اخوتي العزاز في هاد البلاصة راه زوينة حتى هي كما كتشوفوا معايا. ديروا بعدا واحد لايك لا باقي ما درتوهاش. تحياتي ليكم. كاين هاد البلاصة زوينة قريبه من ديك الساحة اللي صورت لكم، ورايا جوج مدافع تاريخيين اصدقاء، وفيهم واحد الحجم اللي هائل اخوتي العزاز، كبار بزاف. وهاد البلاصة هادي كيريحوا فيها الناس، كيتبردوا فيها حتى هي، راه زوينة اصدقاء. كتطل على هاد المنظر اللي رائع اخوتي العزاز، فيه البحر، فيه التاريخ، فيه الطبيعة. ننصحكم تجوا هاد البلاصة اصدقاء، راه زوينة. كتطلع كاين مباشرة بعد سوق برا، كتطلعوا بالدريجات كتريحوا هنايا. وهذه هي الطريق اللي كتجيبك ليها مباشرة، كتجي من هاد الطريق وكتطلع مع الدرج وكتريح. خرجنا من سوق برا اصدقاء ورجعنا من جينا خوتي. النافوره كما كتشوفوا معايا هي هادي، وعلى يديك الشمال غادي نمشيو لسور المعكازين اصدقاء. هذه النافوره صورت لكم في الاول ملي هبطنا سوق برا، دابا رجعنا ليها. وعلى يديك الشمال كتخرج في سور المعكازين، وهذا راه مشهور اصدقاء ومعروف على الصعيد الوطني والدولي اصدقاء. ختمنا بصور المعكازين اصدقاء. ديروا معكم شي لايك الله يحفظكم، وشدينا الطوبيس باش نرجعوا في حالتنا لعند وليداتنا اصدقاء. شوفوا معايا هنا انطلقت الحافلة خوتي العزاز، وفي الحافلة غنشوف واحد الديكور اللي غادي يعجبني بزاف وغنتشاركو معكم اصدقاء. هذه هي طريق العودة، والحمد لله وصلنا بخير وعلى خير اخوتي العزاز. شوفوا معايا المنظر اللي غنتشارك معاكم. هاد اللعيبة هادي حليتها فيها الضوء اللي غنشوف مزيان، بانت ليا بلاصة ديال ال USB، يعني كدير الكابل ديالك وتشارجي التليفون، وهادي حاجة زوينة في الحافلات ديال طنجة أصدقاء.